استريحوا. تعالي. استريحوا. تعالي استريحي. بيت تعالي. بيتكم. يا وليد. بيتك. راح تاكلون زفر. ايه. يعني انتم زفرين. يا زفر، قال انت اكبر زفر. وانت يا زفر. انت اكبر زفر، تموت على السمكة، انت تموت القران، انت كل يومين. كريستيانو يابا غير يقعد علينا. محمد السالم، لا. محمد سالم، كريستيانو. تعالوا، هذا مكان. شنو فطومه؟ شنو تصيحين؟ ها؟ شو تصيحين؟ شنو؟ لا حد يستحي. لا حد يستحي، تعالوا تعالوا، لا حد بيت يستحي. بيتكم. بيت بيتكم سلوم. اقول لك وقت الكاميرا. شلون تاكلوا ذاك الولد ما ياكل؟ شو قلت خلاص كم دقيقة هاي صار مشكلة والعيد. امي هاي سمكة. ايه. اول ما من ابلع عظماي، ماما ماما قولي، ماما اكلي صمونه، اكلي صمونه، تروح اكل صمونه، اكل صمونه، ماما. عود يعني ايش عجب مصدومين وتقولوا لي سلوم يمك وسلوم يمك، يعني ليش وذا يمك؟ ترى صديقي من زمان هدو يعني، بس لان انا كنت بتركيا فما مش شاف ما شيء يعني. سلوم كان بتركيا وانا هنا بالعراق، فصار فترة من متشافين، واليوم صدمناكم مفاجأة. بالعافية حبيبي، بالعافية.